السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في فضاء أم رائد. كما وعدتكم من قبل نزيد نشارك معكم حلوة، يعني ما شاء الله، تجيب بزاف، يعني تخرج بزاف، مكوناتها ماشي غالية وال goût تاعها أهم شيء، هايلة هايلة هايلة، تجي مع التاي، تجي مع القهوة. إن شاء الله تشاركوها مع أحبابكم وتجربوها وتعطيني رأيكم فيها. هذه حلوة معسلة، شوفوا رايعة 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 ما شاء الله. دوك sûr نحط لكم برك la recette من les étapes تفهموا باللي يجي الذوق تاعها يعني فوق الخيال. وقلت لكم تقطع بزاف وما تطلبش حوايج بزاف. كيما شفتوني اول حاجة جبت دويده، جبت دويده القطايف ولا كل واحد كيف يسميها، حكمت قطعتها، من بعد حكمت دهنتها وحطيت عليها شوية تاع vanille وزبده، وزدت عليها زبدة باردة ولا دايبه باردة طبعا، ولا سمن كيما حبيتو. ندهنها مليح مليح ومن بعد نحكم نجيب les moules تاعي. شوفوا لهنا كل واحد واش حاب يدير. انا استعملت هادو les moules، les moules هادو جايين ماهم صغار ماهم كبار، جايين في الوسط. كي تهزي الحبيبة في يدك باه ما تكرهيش منها، ما تجيش ضخمة وما تجيش صغيرة خلاص، حوالي زوج عضات تخلص. يعني انا حبيت نبسط لكم الوصف على قد ما نقدر. كما شفتوني حكمت حطيت هذيك الدويده تاعي ولا، كما حبيتو الشعيريه تاعي تاع القطايف، كل واحد كيف يسميها، وحكمت ضغطت عليها شوية باه نبلاطيها، لانه مانيش حابة تبقى bombée، لانه باين اني راح نفرسيها من داخل. بالطريقة هذه حكمت درت الحبيبات تاعي كامل. بالنسبة للشعيريه هذه تاع القطايف، شوفوا شريت paquet تاع 500 غرام، استعملت فيه même pas الربع، même pas الربعه باه خدمت الكمية اللي حنشوفوها مع الاخر. لهنا اللقطة هذه درتها ومن بعد شفتها بلي ما عندها حتى معنى، الزوائد هذوك حبيت نحيهم بالمقص قبل ما نطيب، لكن من بعد شفت روحي بلي غالطه، من بعد قادرة نحيهم facilement بلا ما نزيد les étapes هذه تاع الخدمة ونطولها. نروحوا la farce. دوك la farce عندي زوج بيض، حنستعمل هنا زوج بيضة. البيض تاعي وجدت له 300 غرام تاع سكر يعني cristallisé عادي. عندنا اكيد vanille اللي ما راح نستغناو عليها خلاص. عندنا 100 غرام تاع زبيب، وعندنا 100 غرام تاع مكسرات اللي عندك، كاوكاو، اللي كاين حطيه وخلاص. شوفوا راح تخرج في كل الاحوال باذن الله، ال goût تاعها هايل هايل. زدت عليها لهنا 100 غرام تاع زبدة دايبه باردة. شوفوا باه ما نخلطكمش كلشي 100 غرام 100 غرام 100 غرام، غير عندنا الفارينه 110 غرام. راكم معايا؟ نعاودو، عندنا زوج بيض، 100 غرام سكر، 100 غرام زبيب، عندنا 100 غرام مكسرات، عندنا مغرفه صغيرة تاع ال vanille، عندنا 100 غرام زبدة دايبه وبارده، وعندنا نصف كيس خميره كيميائية، وعندنا 110 غرام فرينه. نحل القوس برك للفرينه. الفرينة اذا كانت الفرينة تاعك تشرب بزاف، انت حطي الساعة الاول 100 غرام. اذا لقيتي القوام خرج كيما راح نشوفو تاعي حبسي، اذا لقيتيها مازالت سايله زيدي لها 10 غرامات هذوك، ما كيش راح تفوتي ان شاء الله 110 غرام. هادو المكسرات اللي حكينا عليهم. والزبيب، الزبيب طبعا حكمت غسلته ونقعته في ماء دافئ مده 10 دقائق كلا ربع ساعة، طرالي شوية برك اكيد قطرته ومن بعد بلحته في الخليط تاعي. الزبيب لهنا، انا حطيت كمشه. شوفي الزبيب لهنا مش راح يغير لك في الوصفة، حبيتي تنقصي تزيدي، لانه كاين يشتيه كاين اللي ما يشتيش، بصح يضيف واحد اللمسة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نروحو دوكا les étapes تاعنا الموالية. واش درت الخليط تاعي هذاك، حكمت هزيتو حطيتو في les moules. شوفوا ما تخافوش، حكموا حطوه في ال moule بحيث تعمروه، ماشي ديروا نصف ولا deux tiers ولا من بعد نخدموا les gâteaux الاخرين ولا les cakes ولا لا لا لا، لانها من بعد راح تولي دير تبومبينا، وداك هو الشكل اللي نحوسوا عليه ويجي هايل. بلا ما نساو اللوز effilé اللي حطيته من فوق اللي ماهوش محمص، لان حندخلوها في ال four اكيد. هذه هي الحبيبة تاعي كيف خرجت. حطيتها في ال four، شعلت عليها من تحت الى حين هذيك الدويده تاع القطايف تاعي شتها حمرت. من بعدها شعلت عليها من فوقها باه تكمل طيب لي وتمد لي اللون الذهبي اللي راح يجيني هايل بعد ما نحكم نعسل الحبيبات تاعي. قد حكمت لي الوقت ما على باليش، كل وحده وال four تاعها. حطيتها من 150 ل 170، ما تزيديش باه ما تغدركش برك، 160 مليحة. كي خرجتها طول وهي سخونة طول حطيت عليها العسل، العسل ما هو مخفف ما والو، عسل pur ماني زايدة عليه ني زهر ني حاجة خلاف. حطيت عليها وخليتها تشرب. لهنا مازالوا في les moules هذوك اللي خدمنا فيهم، ما حبيتش نحيها حتى حطيت العسل الساع ومخليها تشرب مليح، ومن بعد نحيها كي تبرد. براحتي. شوفوا اللقطة هذه اللي قاعدة ندير فيها دركا، كي حطيت العسل وخلصت قاعدة نحي في الدويده هذيك الزايدة، juste نتك عليها بصبعي برك تتكسر وتطيح باه تخلي لي الشكل ما تغيروش. نهضر على حاجة خلاف فقط، زدت عليها شوية تاع pistache كنقولوا مفتت، وحبيبه تاع وشو هذا الزبيب من فوقها. راح لي الكلام، نتمنى ان شاء الله تجربوها لانه تجي هايلة بزاف بزاف بزاف. خرجت لي هذه 21 حبه وبقات لي la farce، درت بها شغل mini madeleines. Le jour هذا كنت صايمه، شربت معاهم الحليب، شربت بهم الحليب، جاو هايلين هايلين. نتمنى ان شاء الله تجربوها، تمدوا لي رايكم فيها، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. ملتقانا في فيديو جديد ان شاء الله. لكن نسيت حاجة مبهمة ولا خليوا لي message ولا خليوا لي تعليق. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.